صباح الخير عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير داخل الوطن وخارج الوطن. غنشارك مع خوتي خواتاتي البغرير. الصباح بكري كنصايب البغرير. بقى واحد الدريه هي فاقت، باش تنعس، اصلا هي الليل كامل كاع مابغاش تنعس. نصايب البغرير وهي هي مصدعاني. نزيدو شوية ديال الماء دافي بحال هكا، شوية الماء دافي. نركب الخميره، دايرة معلقه ديال الخميره هنايا نتوما البنات، معلقه ديال الخميره كبيت عليها شوية ديال الماء دافي، نحركها ونخليها تفاعل ليا شوية بحال هكا باش تعطيني داك اللون زوين. والبغرير البغرير غندير فيه، درت هنايا جبانيه عبرت بالكاس العلبة، كاس تاع الفينو وجوج كيسان تاع السميده، خلطتهم. مبقاش ليا السميده، نتوما اللي عندكم السميده ديروها السميده كلشي، مبقاش ليا السميده وكملت بكاس تاع الفينو باش يجيني كثير، غير باش يجيني كثير. وعندي هنايا كاس تاع دقيق الفورص نغربلو بحال هكا باش ما يبقاو فيهش دوك الطويبات، نغربلو. صافي البنات، غربلت الفينو بحال هكا مع السميده، دقيق الفورص مع السميده ومع الفينو، نخلط جوج كيسان تاع السميده. نتوما الا عندكم السميده كملوا بها، انا مبقاش ليا السميده ودرت جوج كيسان تاع السميده، واحد الكاس تاع الفينو وكاس تاع الدقيق، دقيق زين، دقيق ممتاز ديال الحلوة. المهم انا خلطته بحال هكا باش نخلطو شي شوية ونخلطو فيه، نعاود نخلطو في الخلاط الكهربائي باش يعطيني داك الجودة مزيان. تخلطوه في الخلاط الكهربائي حتى يدير لكم واحد كشكوشه، يطلق واحد الرغوه، يطلع لكم واحد الرغوه صافي. توقفوا على التخليط، ما تخلطوش عاوتاني بزاف. بسم الله، هاني درت الخميره ديالي هنايا، زيد شوية ديال الماء، نحرك الكاس باقا فيه شوية ديال الخميره. صافي، ونزيد واحد معلقه صغيرة ديال السنيده، بغيتو ديروها ديروها، ما بغيتوهاش بلاش. واحد معلقه ديال السنيده صغيرة باش يعطينا شوية ديال الحلاوة، وشوية ديال الملحة، ملحة على حسب الذوق، دائما الملحة على حسب الذوق. صافي خوتي خواتاتي، دابا نزيد نخلط. الدريه راه ما بغاش نغسل، نزيد نخلط. نخلط دابا، نخلطها شوية، غير نخلطها شي شوية ونكبها في الخلاط الكهربائي ونخليها تخلط ليا مزيان فيه، هو اللي غادي يخلط ليا مزيان باش تذوب ديك السميده. هانتوما هي نزيد عليها على كلشي ناعس خوتي، راه باقي كلشي باقي مازال ناعس، مازال ما فاق حد. الدريه نعست لينا بالنهار، نعست لينا بالنهار بزاف وفاقت بالليل ما باش تنعس، فاقا لنا مع الفجر دايرة بحال جداها، فاقا هي وجداها مع الفجر، مبغاش تنعس لينا. هي كتلعب. نخلطو شي شوية بحال هكا، نخلطو نيت شي شوية. بحال هكا نزيدو الماء، حيت السميده راه كتشرب لينا الماء باش ما زدناه الماء مزيان. نكبو في الخلاط الكهربائي ونخلطو مزيان، هو اللي غادي يخلطو ليا مزيان. إلينا صافي البنات، كبو هكا دابا في الخلاط الكهربائي، هو اللي غادي يخلطو ليا مزيان. هانتوما البنات ضرب بحال هكا كشكوش، هذوك الفقاعات بحال هكا صافي. ضربها راه دابا راه تطحن مزيان، تطحن ليا مزيان. غنكبوه هنايا ونخليه حتى يخمر يطلع شي شوية، يخمر ان شاء الله يطلع شي شوية صافي، ونطيبو ان شاء الله معاكم. نطيبو مع خوتي خواتاتي، يخمر خوتي خواتاتي وهاني معاكم. نتوما البنات درت هنايا نخلطو، درت هنايا هانتوما البنات درت هنايا جبانيه ديال الفينو بحال هادي، جبانيه ونص. هانتوما جبانيه ونص ديال الفينو، دقيق الفينو، وزدتها تقريبا جبانيه ديال الدقيق عادي، دقيق عادي اللي كنعجنو منو الخبز عادي. عندي انا سميتو هو كيقول ليه الكمس، ديك ماركة الكمس هي اللي عندي ديالها زوين بحال الفرص. نخلط بحال هكا، عجبنا خبز بطبوط بطيبيطات نفطرو بهم الصباح ان شاء الله، نعجنوهم نفطرو بهم الصباح بحال هكا. خلطت القمح مع خلطت الفينو مع الدقيق هانتوما هكا، ونكب الخميره عادي، عجينه عادية، عجينه خبز بطبوط، باش نروحو الصباح ان شاء الله بالعسل وزبيده، ولا باش ما روحتو يجي زويون، باش ما روحنا البنات كيجي زويون. نزيد عندي الملحة، شوية ديال الملحة، الملحة دائما الملحة على حسب الذوق، كل واحد يدير الملحة على حسب الذوق ديالو. الملحة ندير فيه واحد المعلقة صغيرة ديال السنيده اولا جوج معلقات عامرين مزيان ديال السنيده، يعطونا داك التحميره شوية. صافي البنات نخلط العجينة ديالي خبز بطبوط، خلطها بحال هكا مزيان، دلكوها مزيان، ولا ما دلكتوها البنات غطيوها بالميكره دلكها لكم. سهلوا على راسكم، سهلوا على راسكم. ولا تاع ميكا حطوها دلك لينا العجينة ديالنا بالك، لا ما نبقاو حنا ندلكو نتعدوها. بسم الله. صافي هاني داك العجينة ديالي نخلطها باش الخبز بعدا نطيبو دابا البنات، نطيب الخبز دابا في الليل، والصباح غادي غير نسخنو، نسخن بطبوط ونحطو، والبغرير نصايبو الصباح ان شاء الله. الخبز غادي غنسخنو ونحطو، البغرير نصايبو ان شاء الله الصباح. ضروري شوية ديال البغرير، خاطر ما صايبش مسمن هكا ولا نجري هك نجري هك، السياق والجفاف والجري، ما سالينا، ما ساليناش باش ما ساليتش باش نصايب مسمن ولا شي حاجة. علاش ما كاين كاع صايبت كلشي، ناوية نصايب مسمن ما تصايبطو. بهاد الكاس هنايا حدايا ديال الماء نهز منو، صافي البنات. ندير العجينة ديالي بحال هكا مزيان، العجينة كلشي غير بغيت نشاركها معكم صافي. العجينة كلشي كيعرف يعجن، وكلشي يدلكها، وكلشي كيعرف يدلك ويعجن عادي. ايوا المهم خوتي خواتاتي، صوروا الخبز ديالكم بالليل وصبحوا الصباح سخنوه وحطوه. الا ما فيكم نفيق بكري، ما ضروري غادي نفيقوا بكري ان شاء الله. هانتوما البنات خمرت العجينة، هانتوما كيفاش خمرت ليا العجينة ديال البغرير، هانتوما هي خمرت العجينة ديال البغرير، هانتوما كيفاش غادي نطيبها دابا تبارك الله ان شاء الله. تبارك الله يطيب البغرير سخون مخير مع راسو. نحركها بحال هكا شوية، والمقله ديالي ها هي، المقله ديالي ها هي، نديرها معكم اول وحده. بسم الله. نشعل ليها في الاول، غنطلق ليها مزيان وطيب شوية، نقص عليها باش تحمر شوية باش ما تحرق ليا. فرشت هاد الثوب هنا باش نحطهم البنات فوق هاد الثوب، غنحط هاد سميتو البراد ديالي هنا ونحطهم فوق هاد الثوب اللي طابت، نحطها هنايا باش نحط وحده وحده، ما نزيدهمش، ما نديرش وحده فوق وحده، نحط وحده وحده حتى يطيبوا. هاد حدايا كاس ديال الماء بحال هكا شوية باش كنينيكس باش نمسح المقله ديالي، مرة مرة نمسح المقله بكنينيكس. دوكا طيب شوية ونقص عليها، نقص عليها شوية. الاولى البنات ها هي، البغيريره الاولى هانتوما نتوما البنات. دابا نقص عليها شوي، باقا النار مجهده. دابا نقص ليها مزيان، نخليها طيب على خاطرها، ما نخليهاش، ما نطلقش ليها النار باش ما تحرق. باقا ما طابتش وطيب، غادي نهزها ان شاء الله. ان شاء الله غادي نهزها، هي قريبه طيب. هانتوما البنات دابا البغريره الثالثة، هي البغريره الثالثة. نقص النار، قص عليها دابا شوية ديال النار، غتخرب ونقصوا عليها النار، خليها طيب شوية على خاطرها. البغريره الثالثة هذه دابا عندي العجينة هي دايرة خمرات. هانتوما البنات راه ما سايلاش بزاف، ما خاطرش بزاف، انا كنحرك بحال هكا ونرمي. طيبت جوج ها هما، طيبت البنات جوجات ها هما، حطهم تيسعين بحال هكا باش هانتوما كيفاش دايرين. هانتوما وراح نروحهم بالبغرير بالزبده والعسل، يجوا يا سلام واعرين واعرين تبارك الله، شهداء شهوان منهم تبارك الله. طابو مزيان. طيب هادشي كلشي البنات، وهاني معاكم ان شاء الله. هانتوما البنات تبارك الله البغرير ديالي طيبتو كلشي، نحطو وحده وحده باش ما يتلصقش ليا. نجيب البلاطو نعمرو في هاد البلاطو معاكم ونقدمو في الطبسيل ديالي شوية شوية. نقدم نرفع ان شاء الله ونقدمو في الطبسيل ديالي. ها نتوما البنات، ها نتوما يا هادو الاولين الباردين. ها نتوما البنات تبارك الله تخرج تبارك الله الشهوة منه. غير الفراحه البنات تبقاو دهنوه تمسحوه بقاغط ديال الكلينكس بشوية ديال الماء بحال هكا، واحد القاغط ديال الكلينكس بحال هكا ديروا فيه شوية ديال الماء وتبقاو تمسحوا الفراح بحال هكا، المقله تمسحوها بحال هكا وتكبوا فيها البغريره، كتبقى زوينة كتبقى نقية وتجيكم البغريره واعرة، وتجيكم البغريره واعرة بحال هكا شهوة منها تبارك الله. هانتوما انا حطيتهم وحده وحده باش يبردوا، باش ما يتلاصقوش ليا، يكونوا باردين ما يطرى ليهم والو. ونسخن الزبدة ونعمر المرفع ديالي، نقاد الطبيله ديالي ونسخن الزبدة ونحطها ان شاء الله، نفطروا بها ان شاء الله. انا جاو من الجامع الصلاة جاو فطور ان شاء الله واجد. هانتوما البنات تبارك الله شحال خرج ليا، شحال خرج ليا تبارك الله. هانتوما البنات خويزات ديالي هما تبارك الله، نتوما مخيرين تبارك الله، كلشي متنفخو وجاو زوينين كلهم تبارك الله تنفخو وجاو زوينين. هانتوما البنات خويزات ديالي تبارك الله كيفاش جاو واعرين، ونخليهم حتى للصباح ان شاء الله سخونين، نخليهم حتى الصباح، نغطيهم ونخليهم حتى الصباح. ونسخنهم ونحطهم. هادشي اللي غندير ليهم تبارك الله. تمام الخركه البنات، خواتي خواتاتي المشاهدين، هي البخره ديالي. هانتوما هي بخرت معايا خوتي خواتاتي كلشي يكون في مكتب داخل الوطن وخارج الوطن. صحتكم البنات، هاني بخرت لكم. هانتوما خالتكم عايشه بخرت لكم. هانتوما مع اختكم عايشه البخيرات في النصيريه يا ودي. هانتوما يا البنات، هانتوما يا سير سير الريحة سير، شمو شمو خوتي خواتاتي الروايح. هانتوما يا انا بخرت لخوتي وخواتاتي معايا، نشارك معاكم كلشي. هانتوما يا نحطها هنايا ونخليها تكمل البخور ديالها هنايا، تبقى هنايا فوق الطبلة، فوق الطبيله هادي، ونخليها تكمل البخور ديالها. هانتوما يا الطبيله هنا فيها مصلات، السجيدات كلشي محطوطين هنايا. باش يجي يصلي ياخذ وحده، ومشاو الدراري للجامع صلاو ويجي يحطوهم هنا يرجعوهم بلاصتهم عاوتاني باش يلقاوهم نقيين. هانتوما خوتي خواتاتي، وبصحتكم وراحتكم وبارك عواشيركم. ها هي المرشه ديالي بايخره ديالي. هاد البخور اللي شريت انا البنات، شريت هاد الماركة ديال البخور زوينة. هاد الماركة ها هي، هاد الماركة اللي شريت ديال البخور زوينة، ريحتها واعرة تهجي تبارك الله، زوينة ريحتها تبارك الله. هانتوما البنات ديروا العسيله بحال هكا، عسيله بحال هكا على البغرير، البغريره بحال هكا تبارك الله. اولا الزبدة، انا عندي الزبدة واني ما ذوبتهاش، عسيله ولا بغرير بحال هكا، او ديروا الزبيده بحال هكا. هنا واش ديال الزبدة واش ديال العسل بحال هكا، نزيد عليها العسيله بحال هكا. صافي البنات، وطول بغيريره بحال هكا، وعطوا الوليدات تبارك الله السلامي. هانتوما هي واعرة هاكي تبارك الله، شهوة منه تبارك الله، بغرير مخير زوين هكا في الفطور وفي ال goûter تبارك الله علينا. صباح الخير عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ مبارك عواشيركم. هاني تشاركت مع خوتي خواتاتي الطبيله ديالي، ومرحبا بكم معنا. اللي قريب يجي يفطر معنا مرحبا به معنا، واللي بعيد حقه في الجنة. صباح الخير عليكم. هانتوما يا ها الزبيده، هذا البندق ديال تركيا، وهذا اللوز، المهم البيض ها هو الفطير مخير، ها البغرير ديال عيشه ها هويا تبارك الله تبارك الله. والسلام البلاد قولوش هي البغرير تبارك الله، جا شهده شهوة منه. هذه الطورطه صايبتها بنتي، الصراحة ما صايبتهاش انايا، بنتي اللي صايبتها. هانتوما نسلم لكم عليها اللوز والطميرات واللوز والطميرات والزيتون تبارك الله خير كلشي. واللوز عاوتاني في هاد الجهة، كل حاجة منها شوي شوي. وها هي الحلوة ديالي اللي صايبت، هانتوما يا خوتي خواتاتي، هذه الحلوة ديالي اللي صايبت، راه الطويسيل كملوه وحيدوه وطيروه تبارك الله، بقى هاد البلاطو خبيتو بزز منهم. هادشي اللي بقى تبارك الله. وهذه اخوتي خواتاتي شريناه، هذه شريناه، هذه حلوة واحد البلاطو شريناه، هذه شريناها ديال السوق. والخبيزات ها هما، الخبيزات ديالي ها هما، هانتوما عجنتهم البارح بالليل وسخنتهم دابا في الصباح، سخنتهم وحطيتهم. ايوا الصوينيه السند الرسمي هو البريري تاع هاتاي، ها هي بسم الله الصينية ديالي ها هي البريري تاع هاتاي. سمحوا لي اخوتي على التصوير ديك كترعد. البريري تاع هاتاي ها هو. خوتي خواتاتي هكا كان الفطير ديالي، ومبارك عواشركم كاملين في المكتوب. مرحبا بكم معنا، ما تنساوش اختكم عايشه من جيم وال like. الله يسهل عليكم، الله يحفظكم، الله يعطيكم ما تمنيتو في خاطركم. دائما ندعوا مع المرضى ديالنا، اللي مريض الله يجيب ليه الشفاء، واللي صحيح الله يحفظو الله يسهل عليه. وبسلامه عليكم مرة اخرى ان شاء الله.